هذا الراجل شرا اغلى سيارة في حياته، خوتي العزاز، شراها قديمة بزاف وبدا يخربش في ذاك ال couleur اللي كانوا دايرين لها باش يدير لها peinture جديده، حتى شاف واحد اللون ذهبي. هنا خوت العزاز بقى يزيد هكا يخربش فيه باش يتاكد est-ce que صح ولا غير peinture قديمه. بصح لقى ديك السيارة كامل باللون الذهبي. هنا عرف باللي السيارة تاعو مخدومة من الذهب. بصح كان ذكي بزاف، واش راح جاب؟ راح جاب شوية peinture خوت العزاز بيضة وبدا هاكا يبنتر في دوك البلايص اللي خربشهم بس الناس ما يشوفوهمش. بصح كان باقي شوية توسويس. واش راح دار خوت العزاز؟ راح هبط قال تحت للشاكمه تاعها وقطع منها شوية فتيته برك وداها عند ال bijouterie مول الذهب. كي راه عندك ال bijouterie مول الذهب، هذاك مول الذهب خوت العزاز نخلع بزاف. هذاك الذهب غالي غالي لواحد الدرجة ما توقعوهاش، وانا tellement غالي كان داير نواظر نحاهم باش يزيد يشوف. واش جبد له شاك، قال له هذه اللي جبتها لي نشريها لك باي مبلغ راك تبغي. هنا ذاك الراجل عرف باللي هذيك السيارة تاعو تسوى الملايير parce que مخدومة كامل من الذهب. اللي عجبو ذا الفيديو يدير abonner و j'adore ويخلي لي تعليق باش نكمل لكم من بعد والصلاة. اكتبوا لي كمل ولا ما كملش، ما تنساوش ديروا لي قلب ومتابعة. سلام.